مالك يا أبلة زعلانة ليه؟ افتكرت مرحوم جوزي كان نفسه ياكلني طبق كشك قبل ما يموت مرفص بكوع. ولا يهمك يا أبلة، أنا هعملك أحلى طبق كشك ألمازية تاكليه في حياتك. بجد يغور قطعت سيرته، ده يا فرحة الولية يبقى نشوف قدامها طبق الألمازية. اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات يوميات العروبه واللهلوبه. النهارده هعمل لكم كشك المازيه بطريقه تحفه، هخليكي بريمو في اعمال الكشك. يلا بينا نشوف الطريقه سوا. معايا هنا بصلتين كبار مقطعاهم جوانح، هنزل عليهم بمعلقه من الدقيق ونص معلقه صغيره من بتاعه التوابل ملح، واقلبهم كويس جدا لحد ما احس ان الدقيق اللي معايا خلاص اتشرب من البصل واتشرب من الملح. هنا معايا 3 معالق كبار نشا، عليهم كيلو من اللبن. هنزل بالنشا على اللبن، طبعا اللبن ده بارد بدرجة حرارة الغرفة، واقلب كويس جدا جدا عشان ما يكلكعش مني. طبعا انا هنا معايا كوبايه من الرز، كوبايه الشاي العاديه من الرز، نقعاها تلت ساعه في ميه سخنه عشان يستوي معايا اسرع. رفعت هنا الحله على النار، حطيت عليها معلقتين كبار من السمنه وعليها فنجان من الزيت. طبعا انا هنا حط سمنه كتير لان الكشك بيحب الدسامه. هنزل عليهم بالبصل واقلبه تقلبتين لحد ما ياخد مني لون كده ذهبي حلو ويقرمش معايا، ونرجع لبعض تاني نشوف شكله عامل ازاي. شايفين هنا لونه بقى عامل ازاي؟ ما شاء الله لونه ذهبي ومقرمش معانا. في نفس الحلة اللي كان فيها البصل هنزل هنا بالشوربة. انا هنا كان عندي شوربة كتير فما احتاجتش ان انا احط مرقة دجاج، اللي ما عندوش شوربة كتير ممكن يحط كعب ماجي تبقى حلوة. هنزل هنا بالرز بتاعي، كوباية الرز، واديها كده تقلبتين واسيبهم يغلوا مع بعض شوية. نرجع بقى لبعض تاني بعد ما نحس ان الرز خلاص شبه استوى او خلاص ما فاضله حاجة بسيطة جدا ويستوي. انا هنا خلاص الرز بتاعي بشوفه استوى ولا لأ. شايفين ما شاء الله استوى خالص، بقى مهري معايا شبه مهري، خلاص ده السوى اللي انا عايزاه. هنزل هنا عليه بكيلو اللبن اللي انا حاطه عليه 3 معالق كبار نشا، هبتدي اقلب تاني تقليبتين كده مع بعض، وارجع احط نص معلقه صغيره حبهان مطحون ونص معلقه صغيره فلفل اسمر. طبعا الحبهان اختياري بس هو بصراحه بيدي نكهه حلوه جدا في الاكل. ندي تقلبتين، اول ما يبقبق معانا كده خلاص نعرف ان الكشك بتاعنا استوى وهناكل احلى كشك. ده بقى الشكل النهائي للكشك بتاعنا. عايزه اوريكم ان هو بصوا مشمع ازاي ما شاء الله. شايفين ايدي؟ شايفين؟ لو عجبتكم فيديوهاتنا اعملوا لنا لايك يا جماعه وشير وسبسكرايب على قناتنا على اليوتيوب عشان يوصلكم بكل جديد.
ان شاء الله باذن الله الوصفه دي هتعجبكم جدا وهتقوموا تعملوا الكشك حالا.